ايه رأيكم النهارده نعمل اسياخ اللحمه وكمان اسياخ شيش طاووق بتتبيله مميزه وعلى طريقتي وان شاء الله تنال اعجابكم. اول حاجه الفراخ مقطعه مكعبات، ودي اللحمه بتكون شرايح رفيعه. بجيب الفراخ وببدا اغسلها بالملح والخل والليمون واصفيها واضيف لها الليمون عشان بيديها مذاق حلو جدا، وبعد كده بضيف لها معلقه كبيره من المستردة، معلقتين من اللبن، شويه من البابريكا، حوالي معلقه كبيره، ومعلقة من الفلفل الأسود صغيرة، معلقة من الكزبرة الناشفة، وبضيف بهارات الفراخ وممكن نستغنى عنها كمان، وممكن أضيف بصل بودر، وضفت كمان توم مهروس، وبضيف شوية من الكاتشب عليها، وبعد كده بضيف شوية من الكركم. ببدأ أقلب كل الخليط ده مع إضافة شوية من الزيت، ممكن أضيف زيت زيتون وممكن زيت عادي، وأضيف شوية من الخل، بتركها في التلاجة لمدة ساعة، طبعا متغطية لحد لما تبدأ ان هي تتبل كويس. ودي عندي اللحمة ضفت لها شوية من بهارات اللحمة، شوية من الفلفل الاسود، ممكن اضيف كزبرة ناشفة، واضيف شوية من الملح، واضيف توم برضو مهروس، وضفت هنا معلقة من صوص الطماطم وشوية من الزيت، وبدأت ان انا اقلب كل الخليط ده كده مع بعضه مع شوية من الخل، بسيبها في التلاجة لمدة ساعة. بعد طبعا ان انا اغطيها لحد لما تتبل كويس جدا. طبعا بجيب الشيش طاووق بكون نقعاه، بحط اول حاجة البصل وبعدين اللحمة وبعدين بحط الفلفل الالوان بالمنظر ده بين كل طبقة وطبقة. وهنا حطيت اللحمة بالمنظر ده، ان انا ببدأ ان انا اتنيها بالمنظر ده او اكشكشها كده في سياخ الشيش طاووق. وبعد كده بحط اخر حاجة طبقة من البصل ومن فلفل الوان. اولا انها بتحبس اللحمة من انها تطلع من السيخ، ثانيا ان هي بتكون ذات قيمة غذائية طبعا للوجبة اللي انا بعملها. بكون محضرة الشواية خلاص، كده انا خلصت كل الكمية. الشوايه بتكون سخنه كويس جدا، وببدا احط عليها الشيش طاووق. طبعا اول ما بحط الشيش طاووق على درجه حراره عاليه ببدا اهدي النار عشان يستوي براحته وياخد درجه السوى المظبوطه. وببدا بعد كده ان انا اغسل الجريل وابدا احط اللي هي اللحمه برضو على درجه حراره عاليه، وبعد كده ببدا اهدي النار لحد لما بتستوي طبعا، او بتاكد ان هو استوت لما بدخل شيش طاووق في اللحمه او في الفراخ، ما بتطلعش اي سوائل وكده يكون بدأت انها تستوي. بخرجها وببدأ احطها في طبق التقديم واجملها بالبقدونس او بالجرجير، وممكن اضيف معاها بطاطس محمرة، ممكن اقدمها مع مكرونة سباجيتي او مع الرز بالكاري او بالكركم، وطبق من السلطة، وكده تكون وجبة كاملة. او ممكن نقدمها مع البطاطس البيوريه بمعلقة من الزبدة وشوية من اللبن، بنهرسها مع ملح وفلفل، وكده بتكون وجبتنا جاهزة. أتمنى إن وجبة النهاردة تكون عجبتكم ونالت رضاكم، وأشوفكم الفيديو الجاي على خير بإذن الله.